الجزيرة الإماراتي أعلن أن الحسين عموتة هو مدربهم الجديد. ظروف؟ لو من الأول حكينا إن المبالغ مالية خلص ماشي، إجالك عرض أفضل ماشي. طب مش على أساس في مرض لزوجتك؟ طيب وبعدين؟ طب كان المفروض إنك بدك تدرب في المغرب، لو دربت في المغرب ما حد حكى، الكل سكت، لأنه هيك بتضل قريب من عائلتك وبدير بالك عليهم ولا آخره. بس الإمارات جنبنا، هي الفرق في المبلغ أكيد، يعني إحنا متوقعين هذا الإشي. والخبر الأعطل من هيك، قبل فترة قرأت إنه احتمال يزن نعيمات كمان يروح على الجزيرة الإماراتي. إيش هاد؟ ليه الهبل؟ أنا كمشجع مش حاب أشوف يزن نعيمات في الجزيرة الإماراتي، حاب أشوف مثلا في أوروبا، يعني فريق level أعلى في الدوري القطري، في الدوري السعودي مثلا. لو راح الأهلي المصري طبعا حكيف أكثر، على الزمالك مثلا. على الجزيرة الإماراتي شو استفد؟ الجزيرة الإماراتي ما أتوقع إنه راح يلعب أصلا بطولة من بطولات آسيا. ف شو ايش التفكير اللي عم بيصير معكم؟ بس وبتمنى انه خبر يزن نعيمات على الجزيرة الاماراتي ما يصير، يلاقي له فريق احسن من هيك، يا في اوروبا يا في الدوري السعودي او الدوريات الاسيوية القوية. سلام.